انحراف الحاجز الانفي لو كان شديد قوي لدرجه ان هو عامل انسداد جامد للانف، ممكن يكون واحد من بين الحاجات المساعده على ظهور الشخير. لكن مش لازم، مش كل واحد عنده الحاجز الانفي معوج بيشتكي ان عنده شخير. لكن العرض يعني الاساسي احد ايوه احد العرض الاساسي هو الانسداد، انه حاسس ان مناخيره مسدوده، مش قادر اخد نفسي من مناخيري كويس. ممكن اضطر ان انا جدا مع الحساسيه العاديه. ما هو حضرتك الاعراض بتاعه الانف في كل الامراض تقريبا واحنا ليه بنروح للدكتور؟ اللي عنده التهاب حاد، واللي عنده التهاب مزمن، واللي عنده حساسيه، واللي عنده التهاب فطري، كلهم بيشتكي مناخيري مسدوده، مناخيري بتجيب افرازات، بيجي له صداع. كلهم زي بعض. دور الدكتور انه يفرق ما بين الحاجات دي وبعضها. فلو الحد عنده انسداد دائم ومستمر في ناحيه او ناحيتين من الانف، ومع الفحص بالمنظار في العياده ومع الاشعه المقطعيه لقينا ان الحاجز الانفي عنده فيه انحراف، ساعتها الحل بتاعه انه يعمل عمليه عشان يستعدل الحاجز الانفي. في ناس كتير جدا